سلامتكم والله العظيم. شايفة فانتوم دي هدايا جاية تزتيلي فيل فيل يدعوسك، فيل يطلع فوقك يا فانتوم. فطوم، بدي اسميكي فطوم. ورينا خلاص، وريتكم. شو فرجيكم شو جبت اغراض للمشفى، تحضيرات. جبت مطاط للشعر، جبت هذا المقص كمان، مقص لشو ما بعرف، المهم مقص. شو بدي لويس حبيبي. جبت هاي كمان، ما بدكم اياها فانتوم. جبت هدول الاكسسوارات مثل الاطفال ال digital. فانتوم يا ام منطاد انتي. وهيدا كمان اسيتون عشان اشيل المانيكير، عشان اشيل المانيكير. وجبت كمان، فرجيكم شو جبت. وجبت شغلات ما راح فرجيكم اياها، هيدا ما خرج يعني، شغلات خاصة جدا. شكرا فنتوم، والله راح تشتاقي لي يا فنتوم، ما راح تلاقي غير تزتيلو فيلا. ايش بتسوي عملية؟ اسوي عملية تكبير دماغ. وجبت بيجامتين كمان، شو اسمه، هيدا اول وحدة عشان ما بقدر البس، يعني البس من راسي، لازم يكون شي قميص له زرار. فهيدا اول وحدة جبتها هيك عشان تكون سهلة اللبس. وجبت لون تاني كمان تبلي، جبت لون تاني كمان لون الكحلي. هدول جبتهم كان في الوان احمر و orange، كتير الوان نار، بس انا جبت الوان شوي شيك علشان عشان انه اذا اجى حدا، اذا اجى حدا بده يزورني، اذا كذا، عرفتوا كيف؟ وهيدا اللون الثاني، بعشق هاللون مع انه ما بيلبق لي، بس يا اخي بعشقه. ايه هيدا اللون الثاني، شوفوا ما احلاها. وخليني ارجع افرجيكم اللون الاول. جبت هيك يعني. اي احلى حبيت الزرقاء ولا هي؟ شو راح تسوي؟ راح اسوي اللي ما بينعمل، راح اسوي اللي ما بيتساوى. والله لجننكم، والله والله لفجركم واحد واحد، والله لحتى اخرب عليكم. والله لاجيكم بالمدافع. الصفرة احلى، انا حبيت الزرقاء. سبحان الله سبحان الله، اذواق. لون صبغتك بالبرنامج، لون صبغتي بالبرنامج، صبغتي من كوفير عند الدكتور. يا ميا لقيتك أنا عندك بالفيلا نوقف معك. يا ريت كنتوا معي بالفيلا، يا خوفي توقفوا ضدي. صار عندي فوبيا. لا لا شكرا، خليكم هون، بكفوني اللي كان بالفيلا. شو بعرف